هاي دبابات الأسد 19/7 حمص كرم الزيتون. دبابات الأسد كلب 19/7. مع السيارات والدبابات. ما هو جاء ما مصور. 19/7 يوم الثلاثاء حمص من الزيتون. هذا هو الجيش العربي السوري؟ هذا الجيش العربي السوري. هاي دبابات الأسد عملت هيك. ما فيها بنزين اخي، ما فيها بنزين، مثل جاء لا احد يصور. هاي اصلاحات الاسد، هاي هي.